تخيل معايا كده اللحظة اللي النرجسي بيتكشف فيها بجد، مش شكوك ومش إحساس إنك حاسس إنه بيكذب، ولكن أدلة واضحة قدامه، تناقضات ما بيعرفش يهرب منها، وقناع الكمال اللي كان لابسه قدامك وقدام الناس كلها بدأ يقع. هنا بقى السؤال المهم، إيه اللي بيحصل للنرجسي لما بيتم كشفه تماما؟ هل بيغضب شوية وبيزعق وخلاص، ولا في حاجة أخطر بتحصل جواه؟ الحقيقة إن الغضب اللي أنت بتشوفه ده مش كل الحكاية، هو بس بيكون حاجة ظاهرة، لكن اللي تحته بيكون أصعب بكتير. لأن لحظة الانكشاف بالنسبة للنرجسي مش مجرد إحراج عادي، ولكن دي لحظة بيحس فيها إن عالمه كله بيقع. الصورة المثالية اللي رسمها لنفسه، الإحساس بالتفوق والسيطرة، الدور اللي كان بيلعبه باحتراف، كله مرة واحدة بيتشقق قدامه، وده بيخليه يدخل في صراع داخلي عنيف جدا بين الحقيقة اللي بقت واضحة وبين الوهم اللي عاش مصدقه عن نفسه سنين. في اللحظة دي هو مش بس بيكون متعصب، هو بيكون مرعوب، حاسس بهزيمة كبيرة، حاسس ان سيطرته بتضيع وان صورته قدام الناس ممكن تنهار. بس لانه ما يقدرش يستحمل احساس الضعف او يعترف انه غلط، كل الخوف ده بيتحول لغضب شرس وهجوم، لمحاولة بس انه يسكتك او يشكك فيك او يقلب الترابيزة عليك. وعلشان كده لحظة كشف النرجسي أخطر لحظة في العلاقة كلها، لأنك مش بس كشفت كذبه، أنت هددت نظام كامل هو كان عايش عليه. في الفيديو ده هنتكلم عن اللي بيحصل جوه عقل النرجسي في اللحظة دي، وليه رد فعله بيكون مبالغ فيه وعنيف بالشكل ده، وإزاي تحمي نفسك لو قررت تواجهه أو لو أنت بالفعل دخلت المواجهة. لأن بعد القناع ما بيقع، اللي جاي ما بيكونش بسيط، وممكن يغير شكل العلاقة وحياتك بالكامل لو ما كنتش مستعد. قبل ما نبدأ موضوعنا النهاردة، حابب أفكركم إني بقدم جلسات استشارات أونلاين لأي حد محتاج دعم أو بيمر بعلاقة مؤذية أو صراع نفسي صعب. التفاصيل كلها هتلاقوها في وصف الفيديو. خليني أوضح نقطة مهمة قبل ما نكمل، أنا ممكن أتكلم طول الحلقة بصيغة المذكر علشان أوصل المعلومة بشكل أسهل وأسرع، ولكن لازم تبقوا عارفين إن الكلام عن النرجسية مش مربوط بجنس معين. يعني النرجسي ممكن يكون راجل وممكن يكون ست، وكل اللي بنقوله هنا بينطبق على الاتنين من غير استثناء. لما النرجسي بيتكشف قدامك بيكون واقف في موقف صعب جدا، كأنه واقف على حافة هاوية، قدامه اختيارين فقط: يا يعترف ويتحمل المسؤولية على اللي عمله، يا يهرب وينكر كل حاجة. وطبعا زي ما احنا عارفين، النرجسي مش هيختار الاعتراف ابدا، الهروب والانكار هما الحل اللي دايما بيختاره. في اللحظة دي بيبدأ يظهر كل سلوكياته الدفاعية اللي هو أتقنها على مدار سنين. أول حاجة وهي الإنكار التام. النرجسي بيحاول كأن الحاجة اللي قدامه دي مش موجودة أصلا، كأن الأدلة والحقائق دي مجرد كذب أو تلفيق، حتى لو كل حاجة واضحة وضوح الشمس. بعد كده بيبدأ يبرر أفعاله بأي طريقة ممكنة، بيحول اللوم عليك، يختلق أسباب غير منطقية، أو يحكي لك إن نواياه كانت كويسة، كأنه بيقول أنا ما عملتش حاجة غلط، أنت اللي فهمتني غلط. ومش بس كده، ده بدل ما بيعترف بخطأه بيبدأ يهاجم الشخص اللي كشفه. هجومه ممكن يكون بالكلام الجارح أو التشكيك في عقلك أو حتى تشويه صورتك قدام الآخرين، علشان يشوش عليك ويخليك تشعر بالذنب، وكأن الهدف من ده كله لو أنا هخسر محدش هيكسب أبدا. بجانب كل ده، النرجسي دايما بيحب يلعب دور الضحية، هيحكي قصص عن معاناته، عن ظلم اتعرض له، عن مؤامرات ضده، علشان يخلق تعاطف خارجي ويخلي الناس تصدقه بدل ما يشككوا في أفعاله. رغم كل اللعب النفسي ده، النرجسي عارف الحقيقة جوه نفسه، هو شايف قدامه كل شيء انكشف، بس الاعتراف بالخطأ بالنسبة له معناه انهيار صورته المثالية اللي بناها قدام العالم، وده شيء مستحيل بالنسبة له. فبيفضل عايش في عالم وهمي، بينكر ويبرر ويلعب دور الضحية، كأنه بيحمي نفسه من الهلاك النفسي والاجتماعي اللي بيخاف منه أكتر من أي حاجة تانية. الحاجة اللي بعد كده وهي الغضب الوحشي أو الانفجار دفاعي مدمر. بعد ما النرجسي بينكشف، الغضب اللي بيظهر منه مش غضب عادي زي أي إنسان بيتضايق، ولكن دي حاجة تانية خالص، ده اللي بنسميه الانفجار النرجسي. الغضب ده بيكون شرس وعنيف ومبالغ فيه، لدرجة إنه ممكن يخليك تحس إن الشخص ده اتغير 180 درجة في لحظة واحدة. في اللحظة دي يا جماعة، النرجسي بيحس إن القناع اللي كان لابسه اتكسر، وإن الصورة المثالية اللي بناها لنفسه قدام الناس اتدمرت، وإن كل اللي تقدمه على إنه شخص رائع وكامل انكشف، وهو مش قادر يعترف بالهزيمة. فالغضب بيكون وسيلته الأخيرة للدفاع عن نفسه وعن صورته المهمشة قدام الكل. سلوكياته في الغضب الوحش ده بتكون متعمدة ومخطط لها أحيانا، وبتظهر في كذا شكل. أول حاجة وهي قتل السمعة،
اول حاجة بيعملها النرجسي انه بيبدأ حملة منظمة علشان يشوه سمعة الشخص اللي كشفه. ممكن يستخدم الكلام الجارح، الاكاذيب، الشائعات، يحرض الاخرين عليه. هدفه بيكون واضح، بيحاول يكسر مصداقيتك ويشتت الانتباه عن افعاله. وتاني حاجة حملات تشويه الممنهجة. النرجسي مش بس بيهزر أو بيزعق، أحيانا بيعمل خطة طويلة المدى لتشويه صورتك قدام الناس اللي حواليك. ممكن يختلق قصص، بينشر معلومات مغلوطة، أو يحاول يسيطر على أي حد يسمعها علشان يكون هو البطل والضحية في نفس الوقت. تالت حاجة وهي هجمات انتقامية، مش بس كلام، ولكن النرجسي ممكن يلجأ لهجمات فعلية سواء كانت لفظية أو نفسية أو حتى جسدية لو الوضع سمح. والهدف انه يعاقبك على انك كشفته ويحسسك بالألم اللي هو حاسس بيه جواه. ورابع حاجة وهي تحويل الموضوع لحرب شخصية. بدل ما بيعترف بالخطأ او بيحاول يحل الموضوع، بيحول كل شيء لمعركة شخصية مفتوحة معاك. كل كلمة وكل موقف وكل تصرف بيحولها لمعركة بينك وبينه، وده جزء من محاولته انه يفرض سيطرته بأي طريقة. والحاجة اللي بعد كده وهي قلب الترابيزة وتحميلك المسؤولية. الخطوة الخامسة وهو انه يقلب الترابيزة ويحملك المسؤولية. النرجسي دايما بيحاول يقنعك انك انت السبب في كل شيء، وان كل المشاكل حصلت بسبب تصرفك، وان هو ضحية الظروف او تصرفاتك. وده بيخليك تشعر بالذنب ويخلي الحقيقة تتلخبط قدامك. المعنى النفسي يا جماعة لكل ده ان الغضب الوحشي ده مش دليل قوة، ولا ان النرجسي جامد او مسيطر. بالعكس، ده تعبير عن خوف داخلي عميق جدا وهزيمة كبيرة حاسس بيها جواه. هو بيحاول يغطي على ضعفه الحقيقي، وبيستعمل الهجوم كدرع يحمي بيه صورته المهمشة، كأن كل الهجوم ده صرخة دفاع عن النفس في مواجهة انهيار كامل. الحاجة اللي بعد كده يا جماعة وهي الرعب اللي بيعاني منه من الانكشاف العلني. أكبر كابوس بالنسبة للنرجسي مش مجرد إنك تعرف الحقيقة عنه، ولا حتى إنه يحس بالإحراج، ولكن الكابوس الحقيقي هي إن صورته المثالية اللي بناها سنين قدام الناس تقع وتتدمر. الصورة اللي كل العالم شايفه فيها شخص قوي متفوق وكامل ما يغلطش، الصورة دي لو اتكسرت النرجسي بيحس كأن حياته كلها بتنهار في ثانية واحدة. اللحظة دي بتخلي النرجسي بيدخل في حالة رعب داخلي حقيقي، لكن مش هتلاقيه يعترف بده أبدا. وبدل ما بيظهر ضعفه بيبدأ يلعب لعبته المعقدة والمفضلة بطريقة ذكية جدا. ردود أفعاله في اللحظة دي بتكون متنوعة، زي مثلا العودة بالتودد والمغازلة. ساعات النرجسي بيحاول يرجع لك بطريقة لطيفة، بيستخدم كلمات حلوة وعود كدابة، بيحاول يقنعك ان كل اللي حصل كان سوء تفاهم او انك فهمت غلط. كل ده علشان يحمي صورته ويحاول يسيطر على الوضع مرة تانية. جزء من لعبته برضو المفضلة وهي الجاز لايتنج، انه يخليك تشك في نفسك وتشك في عقلك. ممكن يقولك انك فاهم غلط او ان انت بتبالغ او ان انت بتتخيل، او بيعيد صياغة الاحداث بطريقة تخلي الحقيقة ضبابية قدامك. والهدف من ده انه يسيطر على التفسير ويخلي الناس يشكوا في كلامك بدل ما يشكوا فيه هو. كمان النرجسي بيعمل حاجة خطيرة جدا، انه يخلق واجب اخلاقي عليك. النرجسي دايما بيحاول يخليك تشعر بالذنب، يقولك مثلا انا تعبت علشانك، او كنت بحاول اساعدك ولكن انت ما تستحقش، او لو بتحبني كنت هتفهم موقفي. ده بيخليك تحس ان عليك مسؤولية ناحيته، وده جزء من محاولته انه يحافظ على السيطرة ويمنعك من كشفه او انك تبعد عنه. كمان حاجة خطيرة جدا بيعملها النرجسي وهي إعادة صياغة القصة وتحويل نفسه للضحية والبطل في نفس الوقت. النرجسي بيخلق قصة جديدة يحكيها بطريقة تخليه هو البطل والضحية، وانت الشخص اللي غلط أو اللي سبب المشكلة. وده بيشوش على كل اللي حواليه وبيخلي الناس تصدقه بدل ما بتصدقك. الهدف يا جماعة من ده كله، النرجسي مش خايف يخسرك انت كإنسان، ولكن هو خايف يخسر صورته المثالية قدام العالم. الخوف ده أقوى من أي حاجة تانية، وبيخليه يستخدم كل الأساليب الممكنة علشان يحمي الصورة دي بأي تمن، سواء بالكذب أو التلاعب النفسي أو حتى المجازفة بعلاقات حقيقية. الحاجة اللي بعد كده يا جماعة وهي خوفه الحقيقي من الهجران. رغم كل التكبر والبرود اللي ممكن تشوفه في تصرفات النرجسي، الحقيقة الخطيرة جدا اللي جوه قلبه مختلفة تماما. النرجسي دايما بيحاول يظهر قدام العالم انه فوق كل حاجة، قوي ومتحكم ومش محتاج اي حد، ولكن اللي تحت كل ده هو خايف جدا يخسرك. انت بالنسبة له مش مجرد شخص عادي، انت مصدر التغذية النفسية والعاطفية اللي بيخليه يحس بقيمته وسيطرته. الخوف من الهجران عند النرجسي مرضي، وبيحاول يخفيه تحت مظلة التفوق والتكبر علشان محدش يشوف ضعفه الحقيقي.
بيظهر خوفه ده بأشكال مختلفة وغالبا بتكون مخادعة جدا، زي مثلا انه يتظاهر باللامبالاة، هتلاقيه عامل كأنه مش مهتم وبيقلل من قيمتك، او بيقول كلمات كأنها تهديد خفيف، ان انا مثلا مش محتاج لك اصلا، او ان انت فعلا مهم ولكن مش للدرجة يعني. وده كله محاولة يخلي الناس تشوفه قوي ومستقل، ولكن جواه بيحارب خوفه من انك تمشي. وحاجة كمان انه يلومك على كل شيء، حتى اصغر حاجة ممكن يتحول لومها عليك. النرجسي بيبدأ يلومك على حاجات بسيطة أو حقيقية أو من وحي خياله، ولكن الهدف بيكون واضح، إنه يحول نفسه للضحية ويبني لنفسه موقف دفاعي يمنعك من الانفصال أو الابتعاد عنه. كمان حاجة إنه يسمم علاقاتك، مش بس بيهاجمك مباشرة، ولكن كمان بيحاول يسيطر على علاقاتك مع الناس اللي حواليك، سواء أهلك أو أصحابك أو حتى أولادك لو موجودين. بيزرع فيهم شكوك عنك أو يشوش صورتك قدامهم علشان يحاصر مشاعرك ويمنع أي دعم ممكن يساعدك تنفصل عنه. كمان ممكن يكذب بشكل مكثف. الكذب عنده يا جماعة مش عادي، ولكن ده وسيلة مستمرة لحماية صورته والتحكم في الواقع اللي حواليه. ممكن يختلق أحداث يغير الواقع، يصور نفسه كبطل وضحية في نفس الوقت، وده جزء من لعبته للحفاظ على السيطرة. عايزك تفهم حاجة مهمة، إن التكبر اللي انت شايفه قدامك ده مجرد قناع، مجرد واجهة فوق خوف حقيقي ومريض، ولكن بيداري خوف حقيقي ومريض من الوحدة والخسارة. النرجسي بيخاف جدا انه يخسرك، وده بيخليه يلعب لعبة معقدة من التلاعب والتمويه، لكن كل الحركة دي مبنية على خوف داخلي من فقدان مصدر تغذيته. لو فهمت ده كويس هتعرف تتعامل مع النرجسي بحذر، وما تسمحش له بانه يلعب بعواطفك او انه يحولك لمسؤول عن افعاله او عن خوفه، وده اللي بيخلي حماية نفسك اسهل واكتر فاعلية. الحاجة اللي بعد كده يا جماعة وهي الرغبة اليائسة في معاقبتك. لما النرجسي بيوصل لمرحلة انه يحس انه فقد السيطرة، الغضب اللي جواه بيتحول لحاجة اخطر بكتير، رغبة انتقامية يائسة. مش بس لحظة غضب عابرة، ولكن ده شعور داخلي بيقوله انا خسرت سلطتي، لازم ارجعها باي تمن، حتى ولو كان ده معناه اني اوجعك زي ما انا متوجع دلوقتي. سلوكياته في المرحلة دي بتكون خطيرة جدا، بتظهر في اشكال كتير، زي مثلا انه يستخدم المال كسلاح. النرجسي ممكن يلجأ لضغط مالي عليك او يرفض يدعمك، او انه يستخدم اي موارد مالية موجودة بينكم كوسيلة للسيطرة او للتعذيب النفسي. الفكرة كلها انه يحاول يحسسك بالعجز ويثبت لك ان هو المسيطر، حتى لو كان الوضع المادي ده بسيط. كمان حاجة وهي القضايا والمحاكم. لو العلاقة رسمية زي جواز او شراكة، النرجسي مش هيتردد ابدا انه يستخدم المحاكم ضدك. ممكن يقدم دعاوي كذابة او مبالغ فيها، ويحاول يسيطر على مجريات الامور علشان يأذيك نفسيا وماديا، ويبقى كل خطوة قانونية محسوبة بعناية. كمان حاجة مهمة جدا بيستخدمها النرجسي وهي استغلال الأطفال. لو في أولاد بيكون ده أسوأ وأقسى سلاح عند النرجسي، بيستغلهم في معركته، بيحاول يأثر على علاقتك بيهم أو يستخدمهم كورقة ضغط علشان يجبرك على الاستسلام، أو إنه يشوش حياتك العاطفية والعائلية. كمان حاجة مهمة جدا ممكن يستخدمها وهي حملات التشويه الممنهجة واللي اتكلمنا عنها كتير. بيبدأ ينشر شائعات، يختلق قصص ويبالغ في الأحداث ويشوه صورتك قدام عيلتك وصحابك أو مجتمعك كله علشان يعزلك ويضعفك ويخلي كل اللي حواليك يشكوا فيك بدل ما يشكوا فيه هو. النقطة المهمة اللي لازم تعرفها، ده مش رد فعل لحظي ولا غضب عابر، ده مشروع انتقام طويل متخطط له أحيانا بعناية. النرجسي مستعد يستخدم أي وسيلة علشان يعاقبك ويثبت سيطرته مهما كان التمن كبير على حد، سواء ليك أو له. بعد كل اللي حكينا عليه عن النرجسي، واضح جدا ان كشفه بيكسر عالمه الوهم كله، القناع اللي كان لابسه سنين طويلة، الصورة المثالية اللي رسمها لنفسه قدام الناس، كل الدور اللي اتعود انه يلعبه، كله بيتحطم في لحظة واحدة. ولكن خد بالك من حاجة مهمة جدا، رد فعله العنيف، الغضب الوحشي، الهجوم، التلاعب النفسي، او حتى الرغبة في الانتقام مش دليل قوة ابدا او سيطرة حقيقية منه. ده كله مجرد صورة دفاعية عن خوفه وهزيمته الداخلية. هو خايف من انهيار صورته وخايف من فقدان السيطرة، وده اللي بيخليه يستخدم كل الأساليب الممكنة علشان يحمي نفسه. علشان كده أهم حاجة لأي حد بيتعامل مع نرجسي أو ناوي يبعد عنه هي إنك تحمي نفسك قانونيا ونفسيا قبل أي خطوة. ما تسيبش نفسك مكشوف بدون أي دعم.
لازم يكون عندك خطة واضحة قبل ما تمشي، بحيث كل خطوة محسوبة، وما تديش فرصة للنرجسي انه يلعب بعواطفك او يستخدم اي سلاح ضدك. كمان ما تحاولش تواجهه لوحدك، خصوصا لو كان الوضع معقد او في تهديد لسلامتك النفسية او الجسدية. حاول تطلب دعم متخصص من ناس خبرة، سواء اطباء نفسيين او مستشارين علاقات سامة او محامين عندهم خبرة في حالات النرجسية. الدعم ده هيساعدك تخطي المرحلة بأمان ويحميك من أي أضرار ممكن تحصل. مواجهة النرجسي يا جماعة مش مجرد كشف أكاذيبه، ولكن دي رحلة فهم عميقة لطبيعة شخصيته، ووسيلة لحماية نفسك وحياتك من التأثير السلبي اللي ممكن يسببه. لما بتفهم اللعبة دي كويس هتقدر تاخد خطواتك بثقة وتتحرر من السيطرة النفسية اللي حاول يمارسها عليك طول الوقت.